تخيل بعد يوم طويل شغل ومواصلات خلصت ورحت قعدت مع اصحابك وبنضحك والقعده حلوه، بس واحد فيهم قال لك جمله سلبيه عن شكلك او شغلك او حتى عيلتك، بعديها القعده تخلص وتروح ناسي كل الكلام الحلو وفاكر بس الجمله السلبيه اللي هو قالها لك، وبتتردد جواك وبتسال نفسك كأن الجمله بقت اكبر من يومك نفسه. السؤال هنا ليه الحلو بيعدي والجمله الوحشه هي اللي بتفضل معانا؟ خلينا اطمنك في الاول واقول لك ان ده مش ضعف منك ولا حساسيه زياده ولا لانك اتنشن وبتحب تكبر المواضيع، دي حاجه في علم النفس هيسموها التحيز للسلبي. يعني عقلك البشري ما بيتعاملش مع كل المعلومات بالتساوي، الحاجات السلبيه بياخدها بجد اكتر. من زمان جدا ايام ما الانسان كان بيعيش في الطبيعه والبريه في بيئه مليانه مخاطر، كان ممكن وقتها لو شاف حيوان مفترس او سمع صوت غريب وطنش ده معناه ان هو ممكن يموت، لكن لو شفت منظر حلو او حاجه مريحه ونفضت عادي مش هيحصل حاجه. فالمخ بدا يطبق قاعده بسيطه عشان يحافظ عليك، ركز في الوحش عشان تعيش، والقاعده دي لسه شغاله معانا لحد النهارده. علماء النفس قالوا جمله حلوه لخصت الموضوع ده: bad is stronger than good، الوحش تاثيره اقوى من الحلو. وفي تجربه عملوها على مجموعه من الشباب، جابوهم وسمعوهم تعليقات حلوه كتير عنهم وتعليق واحد بس سلبي، النتيجه ان اغلب المشاركين في التجربه افتكروا الوحش بس السلبي هو اللي فضل. التحيز السلبي اللي بقول لك عليه بيبان في حياتنا وممكن تكون انت عديت بيه. لما حد بيشكرك 10 مرات عادي، لكن لما بينتقدك مره واحده بتوجعك. اي نجاح انت بتعمله بيعدي عادي، انما اي غلطه بتعملها بتفضل مصاحباك ومركز فيها. الناس تشوف شغلك واللي انت بتعمله وانت شايف بس عيوبك، انت ما عملتش حاجه، وده لان المخ بيفتكر السلبي كانه اهم حاجه. المشكله مش في وجود التحيز، المشكله لما تصدق كل فكره عنك وتسيبها تكبر وتبني عليها صوره لنفسك. ساعتها اي نقد ليك بيكون حقيقه انت شايف ان هو صح، واي كلمه حلوه او مدح في حقك انت بتعتبره مجامله ممكن ما يبقاش حقيقه، بتصدق السلبي اكتر. طب نعمل ايه؟ العلم بيقول الايجابي محتاج مجهود وعي اكتر. يعني لما حد يمدحك وقف ثانيه، لما تنجح سجل الحاجه اللي انت عملتها، لما تعمل حاجه صح اعترف بيها، كافئ نفسك، بص دايما على كل الحاجات اللي عملتها حلو، وده مش غرور، انت كده بتوازن نفسك. مش كل فكره سلبيه بتسمعها بصوت عالي لازم تكون صح، ممكن يبقى عقلك خايف بيحاول يحميك بس نسي يطمنك.